السلام عليكم الخوت ديالنا والاخوات ديالنا والمتتبعين ديالنا والمتتبعات ديالنا. معاكم عقارات بلادي كتصور لكم اليوم تبارك الله بواحد 6 الهكتارات titre foncier. هاد 6 الهكتارات في 3 الغليميين، قريب 3 الغليميين تبارك الله، الدار البيضاء، قريب بوزكوره، قريب برشيد. هاد 6 الهكتارات واعرين تبارك الله، مخيرين، هما محروطين وفيهم الماء موجود تبارك الله. هما هادو هما مشاو وداخلين على بياضها، البياضه ديالهم شفتوها هي هادي. هاد 6 القطارات الحد ديالهم فيهم الماء ديال لونيبا وكتشوفوه هو هذا الماء ديال لونيب دايز فيهم تبارك الله. الضو قريب لهم السكان، الناس دايرة السقي الجامع تبارك الله. راه كيبان لكم هاد الاراضي زوينة، هاد الارض زوينة فيها 6 القطارات مليحة. هنا 3 الغليمين حدا واحد الفيرما تبارك الله. ها هي الفيرما فيها الضو، راه الضو داخل ليها، الضو في جنب البلاد، في الجنب في الحد، الضو راه كيبان لكم هو هذاك الفيرما. البلاد هي هذه 6 الهكتارات مربعه هي هذه تبارك الله. بلاد الماء وفيها حتى الماء، كاين حتى الماء موجود. الناس ساقيه دايرة السقي، دايرة الدراق، دايرة تبارك الله الفصه. بلاد هنا ديال البطاطا تبارك الله، اللهم بارك. هاد الارض زوينة مخيرة برعه. ها هي مالا خطوة باغيين يزرعوا بطاطا النيت، ها هي مخططه مخططه 6 الهكتارات وخدام titre foncier مربعه. هي هذه واحد الارض برعه، ارض حمري زوينة من ذاك الطراز العالي، تخدم جميع الخضروات اللي بغيتي ديرها، ديرها الغرس تبارك الله. هي بلاد زوينة معتبره من ذاك الطراز العالي. هي هذه هي 6 الهكتارات. ها الحد ديال عندك الدومات ديزا ديرها قريبه لبرشيد بزاف، ما بعيداش من برشيد، ما بعيداش من بوزكوره. هذه 3 الغليميين زوينة عندها بياضه داخله على الكودرون بواحد قل من كيلومتر على الكودرون. الكودرون ليه، الكودرون ليه، الكودرون ليه، الكودرون عند ديك الشجرة ليه، شفتوه الشجرة هذاك هو الكودرون تبارك الله، اللهم بارك. هذه هي 6 الهكتارات، الماء ديال لونيب، السكان حداها دايرين بها مخيرة برا حدا الوناسه. هي هذه 6 الهكتارات اللي كتشوفوا فيها مجاوره ديك الفيرما مربعه ودازت ودازت من لهيه ودازت. هاد 6 الهكتارات ما عندي ما نقول فيها. titre foncier، الناس دايرة الدرق، السيد داير 3 هكتارات هما 4 درق راهم لهيه. الناس ساقيه مخيرة زوينة، البلاد داخله على الكودرون بواحد اقل من كيلومتر، ما كاينش كيلومتر، تريد الطريق في ال titre ديالها. البلاد titre foncier زوينة مخيرة، واحد الثمن رخيص بزاف. هاد الارض ما عندي ما نقول فيها. ارض واش من ارض ونعمل ارض، ارض بدزه تبارك الله، مخيرة، بلاد الفلاحة، بلاد الخيرات، بتيتره زوينة ناضيه، قريبه ما بعيداش بزاف من الكودرون، ما بعيداش بزاف من بوزكوره ومن برشيد. هذه 3 الغليميين، تزيد قدام 3 الغليميين بحال ملي تكون جاي من ولاد عبوك تفوت الثلاث كتدخل لها ان شاء الله. زوينة، الكودرون ديالها ما بعيدش بزاف من هي ما كاينش كيلومتر على الكودرون. البياضه ديالها فيها الماء ديال لونيب، الضو قريب. هاد البلاد زوينة مخيرة، الثمن ديالها رخيص بزاف، و titre هي الثمن ديالها مالا كيقولوا 24 مليون الهكتار، titre foncier 6 الهكتارات وخدامة الارض برعه مليحة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.